آه، الإخوان السلام عليكم. خصنا نتكلموا على هاد الفوضى اللي واقعة في المغرب. دابا لافوض ماشي ديالي أنايا، لأننا هنايا وانتوما لهيه، فهمتي؟ فلهذا متلومونيش أنايا، فهمتي؟ دابا نتوما اللي صوتو على هاد الكلاب حاشاكم، فهمتي؟ هاهما دابا رجعو ليكم وتيكذبو عليكم عاوتاني، واش نتوما جيعانين خاصكم 200 درهم؟ واش تبيعوا الأصوات ديالكم 200 درهم ولا بدجاجة؟ واش إلا كنتو حمير قولوها، حنا ماشي سوقنا، لكم الحرية، لأن هذه الديمقراطية المزورة. صوت عليا بالفلوس، ولكن ماشي في آخر المال تبقى تقول عاش الملك الله ينصفنا، حسبيا نعم الوكيل، ولا أقول قولي هذا وهذا. هذه منبقاش تاكل. عاش الملك منبقاش تاكل، الملك عايش بكم ولا ماشي بكم، لأنه الله سبحانه وتعالى سلطو علينا باش يحكم علينا وحنا قابلينها. هذه 1400 عام، فهمتي؟ واللي ما عجبوش الحال يدو المرة كيقول لهم داك اسمو كتبها لهم في التكست يدكم في حبي، فهمتي؟ فلهذا حنا دابا قابلين. نتوما يا الكلاب يا الحيوان اللي تبيعوا نفسكم باش بدجاجة ولا 200 درهم، فلهذا مبقاش تصدعونا. داروا لينا من ما عندهم ما يديروا، نتوما درتوها لريوسكم. بحال دابا أنايا الناس الأعضاء اللي صوتوا عليا 99.99 لأنهم داروا فيا الثقة، لأنهم عارفين بأن فلوسهم تنصرفها باش تنضرب بها الطاسة لمصلحتهم، فهمتي؟ فلهذا ديري فيا الثقة، فهمتي؟ تقول لي قتل راسك بيدك، فهمتي؟ فلهذا هذا هو اللي خصنا نبه هنايا. هذا المثال اللي تنعملو حنا في المعهد الشريف السامي العالي الملكي المغربي تاع السكيرية عبر العالم. هنايا هذا هو اللي نستعملو. الناس صوتوا عليا ب99%. هذه ويلي كيفاش درت لها وسقسي مرات، ما عليناش. فلهذا مابقاش تسألوني الأسئلة، لأن ماشي هنا باش نجاوب على الأسئلة، هنا باش نقول لكم نتوما اش واقع. فلهذا إخواني المغاربة معلوم راكم خوتي، ولا دابا قالوا لي الناس خصنا هذا المعهد خصو تا هو يكون في الجزائر، وحنا مرحبا غادي نديرو واحد اتفاقية اللي غادي ندوزوها في الكوميتي. الكوميتي حنا عندنا الكوميتي نصوتوا عليها باش ندخلوا لإخواننا الجزائريين تا هما يكونوا في المعهد الجزائري، وغنديرو حتى المعهد القبيلي. علاش؟ لأن باش كلشي عندو الحق. غنديرو جوج معاهدين، جوج والله ما عرفت علاش. غادي يكون المعهد القبيلي تاع السكيرية عبر العالم، والمعهد ديال الجزائريين اللي تزادو قبل مديان قبل العالم. غنديروها المعهد باش نعملو الاتحاد العربي المغربي والمغربي السكيرية عبر شمال إفريقيا، من السنغال من المغرب، لا في مصر. غادي نديرو باش نديرو معهد عسكرية عبر المغرب العربي الكبير الصغير المنافق، فهمتي؟ فلعل هذا فهمتي دابا أنا اللي شوف الله يرحم بك جاني النعاس. دابا جاني النعاس كتشوفوني بديت ندوخ بلا نفيق راسي بيديا، فهمتي؟ حق واحد داكشي قلنا لهم حنايا في الكوميسارية وفي الوظيفة العمومية غنعطيهم ب4 الصباح كل اثنين. بغينا الناس لا برودكتيفيتي تكون مزيانة، باش جا شي موظف متمن نهار الاثنين مع الصباح نعطيوه بيرة وقهوة كحلة ولا بدا تخدم، فهمتي؟ باش ماشي يجي ينعس ليا تما ويقولك حق راني دارني راسي. لا الإنسان هو
اللي تيشرب الشراب فهمتي، إلا الشراب غادي يتسبب ليك في الراس ولا ما تمشيش للخدمة ما تشربوش، إلا إلا ما قديش دير هادشي ما تشربش. هذا حنا عندنا في المعادن نقولو للأعضاء ديالنا إلا عندكم الخدمة مع الصباح بحال دابا هذاك اسمو داك المغربي نعس ليه، تنقول ليه ولكن هو هذاك المغربي نعس ليه هذاك حريمي تيبدا مع 12 وتيسالي مع 6 وتيمشي نعاس حتى غدا مع الصباح وتيفيق، تيضحك على العباد كلها فهمتي، تيجيو هذاك عندو واحد السيستم. الله يطيركم ويطيرني منين فين الميريكا، معليش الناس تيكتبوا ليا فهمتي، تيكتبوا ليا تقولوا لي بأن غيصوتوا عليا، أنا قلت لكم أنا إلا صوتوا عليا نوعدكم باش نقص الضرايب من الخمر وناسيوناليزي المعامل ديال الخمر، وأول حاجة نبدا بها هي البغاسوري ماروكان. قال لي واحد ديال الملك، ولكن لا حنا ماشي سوقنا هنا، هادي ديسيزيون تجارية كوميرسيال ديسيجن فهمتي، غنقول له اسمح لينا يا اسمو يا صاحب السلطان، هذاك غناخدوها لينا مصلحة الشعب ديالك العزيز، لأن شعبك العزيز بغا يشري ديك الشركة ديال براسوري ماروكان من عندك ونعطيك في الثمن ديال السوق ماشي غادي هذا، ونشريو هذا ونشريو دوك ديال الخمور ديال الخمر تاهي غادي نشريوها والحمد لله. هذا وفي الدار البيضاء غادي نعملو جوج براسوري ومعمل ديال الخمر تا هو ديال براسوري ديال لابير، ونديرو الأخرى ديال الخمر. وغادي نخلقو كيما قلت لكم البارح ولا مبقيتش عاقل، غادي نخلقو مدرسة التكوين المهني ديال الخمر باش الطلبة ديالنا ولا الشباب ديالنا باش يخلقو ما عرفتش نقولها بالعربية دير أون بيزنس، مقاولات ديالهم مقاولات شخصية باش يترزقوا على الله، يصوبوا الشراب ديالهم. كاين اللي غيصوب ليها لو ليكو دوغونج، الآخر يعمل ليكو دو كرموز الهندي، والآخر يعمل ليكو ديال الماحية، وهذا غنتمشاو كلشي واحد سمول بيزنس. وغادي نديرو تا هو الفرماج تا هو غنديرو الفرماج فهمتي، فرماج دو حلو، فرماج ديال لو شيفر، فرماج ديال كاع حاجة غنديروها. قال لي واحد كاين الفرماج ديال الحمام، ما كاينش ديال الفرماج ديال الحمام مبقاش، كاين الفرماج ديال سمو الزبرة، هي الزبرة الحليب ديال الزبرة تيبيعوه عندنا هنايا في لندن قرب ريجنس بارك زو، تيبيعو الحليب تما 8 باوند لترو. فلهذا مبقاش فاهم معايا قال الحمام ساهلين ليك. فلهذا ما نطولش عليكم، اللي غادي نمشي نعس نشوف المغاربة اش كتبوا ليا، بلا كاين شي مغاربة يكتبوا ليا بالليل، واخا ناعس يكتبوا ليا تيسحبوا لي على الماكينة، ولكن ماشي ماكينة. بلا نشوف هذا هي نشوف اش كتبوا. واحد الناس ميعرفش يخرج لي دابا فهمتي، فهذا واحد الميساج هذا: فإن جعلتم على رؤوسكم فاسدين في مدنكم وقراكم فلا تقبل منكم الشكايات، فأنتم المسؤولون على تدهور حقوقكم وحق بلدكم عليكم. وقال لي واحد بديت حجة بالفرنساوية، là, dans le chef, si vous choisissez des chefs corrompus, les chalados, voilà, dans vos villes et vos villages, aucune plainte de votre part ne sera acceptée. Vous êtes alors responsable de la détérioration de vos droits et le droit de votre pays. قال لي واحد يتهجى في ديك ديتوريال فهمتي،
إيوا هو تقراه بحال قال لك ليفر غابيدي لي كادي مون نبقى عليها كدا نديروها في الليفر، معليش هادشي اللي قال الملك هو، فلهذا تنقول لكم أنايا روحو تقودو مابقاش ديك اللعبة عاش الملك ولا عاش، نتوما صوّتو عليهم، نتوما حيدوهم، هذه هي لوكازيون يا الكلاب، يا الحيوان، يا النس، لا تنساو اش دوزو عليكم العدالة والتنمية، فهمتي، صوّتوا على الأحزاب صغيرة شي واحد متيبانش، صوّتوا على داك منيب ولا صوّتوا على زيان ولا صوّتوا على من، ولا صوّتوا على شي واحد من الحزب ديالي، فهمتي، الحزب أنا ممنوع ندخل بالحملة الانتخابية لأنك رئيس مشرّف، فهمتي، ولكن كاين ناس يمثلوني اللي غادي يبغاو كيما قال لك هذاك الجبلي في الناظور ممثل الجالية، شكون اللي داير محطة تما باش يصوت عليا أنايا، ويلي أنا محتاج واحد من هنا قالك ممثل الجالية تا هو تيترشح في الانتخابات، شوف هاد الدين الكلب هذا، معليش كل عنده الحرية، لأن وزارة الداخلية دايرة البلان ديالها، غادي توجد الصناديق معمرين بالأصوات ودوزهم، هذا يمشي يجي فين كاين العنصر ونجح لي ولدو، فين كاين المالكي، المالكي هذاك اللي دار ولدو المدير ديال ولا الوكيل ديال ليسكو الفرقة جديدة، شتي تيعطو المناصب لولادهم، وزارة الداخلية معاهم، دابا وزارة الداخلية تعرف شكون اللي غادا دير هذا ودير هذا، فهمتي، أما الصناديق موجودين كاين بحال الريبليكا هذاك اللي تيحطو لكم في هذيك اللعبة، هذاك والو، ولكن كاين لو دوبل عند وزارة الداخلية، غير ملي تمشي تيبدلو سويتش وهذا، وتيرجحو اللي بغاو، فهمتي، وكاين هادشي مع الجانبي العمل، فهمتي، حتى في الإنجليز كاين معليش مابقاش حنايا، فهمتي، لأن الدولة تخمم بلا بغات العمير يمشيوها، فهمتي، باش تا واحد ميتكلم، فهمتي، وشوف أنا غنمشي بحالتي ما نطولش عليكم، أنا جيت لكم هذا باش نقول لكم تصبحوا على خير ونضحكوا معاكم شي شوية وتنعسوا، فهمتي، قال لي وحدة تخربق تقودهاش نخربق، لا تخربق تقويها على الطايب واش الفهم غدبة تنيرفوني ولا شنو اليوم الثلاثة وغدا الأربعة، فهمتي، الله الحمد لكم، مابقاش تقلقوني وبقا تسبوا فيا، بغيت تسبوا سبوا هذا، لأن نهار الجمعة داك السبة تنحولو، تندير داك اسمو البيرو دو شونج نحولو تولي حسنات، ونتوما بركو على هذا، فهمتي، فلهذا أودعكم من هاد الجهة ومن هاد الجهة ومن الفوق ومن التحت، وتصبحون على خير، دمتم على هذا، ما تنساوش هذا، ما تنساش تورك وتعاود تكرك، وتابوني وتشارك وسبسكرايب، بارطاجي، فرقوا بينكم، واعمل لايك واعمل ديسلايك واعمل ديك وراك على هذا، واللي بغا يحرق الفيديو يمشي يقول، حنا ولفنا نحرق مع النوال، الحمد لله دايرين فلوس والو، الحمد لله والو، تقاعد، الملكة إليزابيث محترمانا وتعطينا الفلوس، وهذا فهمتي، حنا مابقاش نتصنتو للدعاية ديال الملكمية، أدسنس، اش من أدسنس سي العذراوي الله يهديك، ما كاين لا أدسنس لا والو، حنا نجيو نقرقبو النعم ونشوهو بعباد الله، فهمتي، أما الأدسنس ويلي أشنو، فلهذا ودابا هذا علاش ما ديرش حزب ديال الكاميو، حزب سي العذراوي دخل جاب لي واحد المترجم، ماشي مترجم، واحد الكوريسبوندون من الأفغان، ما تعرفش كاع يتكلم الإنجليزية، هو فاقين يتكلم غير بالعربية ولا بالأفغانستينية، يعاود لي علاش وقع في أفغانستان ولا بحال الجمهور ديال العذراوي في كندا ما تعرفوش اش واقع، معليش هو هذاك المشكل ديال العذراوي، تنقولو ليه من هنايا من هاد الجهة ولا الجهة، الناس يسقسوني على الدكتور العسكري، أخويا الدكتور العسكري ما عرفتش فهمتي اش وقع ليه، والله ما عرفتش اش وقع ليه، إذا كان داخل في الحملة الانتخابية وسكت كان ممكن بغا يترشح، ولكن علاش ما خلاوش داك اسمو ديال أكادير داك التفاؤل الطوانجي، خلاو الطوانجي حيدو ليه ما خلاوش هذا، ومبدع ديال هذاك ديال اللي كان تيشطح مع داك الشطة مع داك الشيخة تيشطحو برجليهم،
دار العرس لولدو، ما عرف سيدي قاسم ولا مبدي عليك مبدي محكوم عليه، قال طلّق مرتو، إيوا طلّق مرتو شتيها البسالة راه القحاب، هذا مبدي غيترشح في الانتخابات وعنده حكم عدلي، وعلاش من الآخر ديال أكادير ما يترشحش في الانتخابات؟ لينا وزارة الداخلية دير اللي عجبها، لأن داك الطوانجي غادي يهددهم في أكادير، لأن أخنوش باغي يشد أكادير، إيوا علاش ما يعملش واحد الكتلة مع أخنوش ويخليه يترشح، علاش لا عطيه كرسي، كرسي يبارك فيه، ماليش نديها فالي هاد أنا مش سوقي، أنا مندخلش في السياسة، أنا نتمنى الله إن شاء الله هادو لارجون نجمعو فيهم السبانة على الجهل، داكشي باش عايشين حنا باش عايشين بحال هاد العمال اللي عندنا في الحكومة، هاد الوزراء، هاد العمدات، هادو النياب، هادو الموظفون السامون، داكشي اللي هما اللي تيخلينا حنايا المعهد ديالنا مشي، علاش نتكلمو عليهم النميمة ونشوبوه بيهم، إيوا حنا من سوقنا حنا ماشي سياسيين، بغينا الحمير والكلاب يترشحوا في الانتخابات يقولوا حنا سياسيين وغنديرو، واش عمرك شي واحد سياسي درت لكم كابينة في الحكومة ديالكم باش تعرفوه حمار، كون كان نزيه أول حاجة يدير الناس ديال الحكومة فين يخراو وفين يتوضاو وفين يعملو الدوش، أيوا تا واحد ما تيخمم فيها لأنهم كلهم حمير تيخمم حاشاك سبو، يدبر على المرا التانية ولا يعمل علاقات غير شرعية ماشي واحد مثلي بحالهم، حنا باش تاخد هاديك الحرية هذا، ولكن ما تيخمموش باش ينوضوا يديروا مراحيض في الأحياء الشعبية ويديروا الدوشات، حنا في الدار بيك عندنا الدوش، فين كان ساكن بيرجي كندوش تما عندنا الزنقة 39 بوشنتوف كندوش حنا شفنا كندوش، وعندنا الحماحم القرماعي والآخر اللي هذا ديال القبة والآخر اللي حدا السي حسن هذا، ودابا هادو والو، هاد البرلمان وهاد القحاب ما تيعرفو والو، كون كانوا غير يديرو شي هادو هاد المجالس البلدية هاذاك عزيزي العماري الضربي داك الكلب اللي كيضحك تولى عالطاي الآخر، علاش ما ديروش المراحيض العمومية وشوف عباد الله ملي كضرب فيها 500,000 نسمة، بني من الكابينة، ساحة الزرقاء كابينة، حدا الجزارة كابينة، فين جنة مردوخ كابينة، دارميطاج هذاك فين ما كان يجيو هاد الزبل هادو هاد الحمير، أنا دابا سكت ياك نخليو شي ناس. إيوا نضحكو ونقحمو وتكذبو علينا يضحكون عليك دمتم على خير، كنحبكم من هاد فين أنايا الله يبارك ولكن إن شاء الله المقاومة ماشي ديال الحرب ديال الحزب استقلال المقاومة، كاين المقاومة لا نسبيوها حنايا المقاومة الطاسة والقرطاسة، ماشي القرطاسة لا القرطاسة بولات في المواف، فلهذا حنا بغينا الحمد لله الضرائب تهول ديال الشراب ونشدو ناسيوناليزاسيون ديال لي بغاسوري ماروكان وديال لي كاب هذا وهذا كلشي نشدوه، ونبقاو نفرقو البر على عباد الله ونقربو البر للناس اللي في الجبال بحال الضوء نقربو دابا سكت تصبحو على خير وراك وعاود كراك.